الله وما يؤذى أحد ولقد أخفت في الله وما يخاف أحد أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال تبارك وتعالى في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بلغ العلا بكماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. محترم مسلمان او بدین اسلام باندې غیرتمند مومنان او د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت عاشقا ستاسو وړاندې د الله رب العزت د کلام مقدس یو آیات په ولستې شو او بیا د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم